ربك. شي حشومه عليكم تبيعوا ولاد صغار وتقول له شي انت كامل ما تسواش 10 دراهم، وانت شنو تتسوى؟ شنو تتسوى؟ انت قوم لوط. كان تخلعني بهذيك تخسر الهضرة ديالك وتتعدى على العيالات ومساكن معدي على داك طاطا هاله مسكينه، سبيتي لها امها. طاطا هاله الله يعمرها دار مسكينه، انسانه طيبة، وسبيتيها مسكينه، وسبيتي لها امها وسبيتي لها عائلتها. هذيك البنت مسكينه اللي ساره ولا ما نعرف، اللي البنت اكادير، تحية الامازيغ، سبيتيها مسكينه، سبيتي لها امها. دنيا باطمه مسكينه سبيتيها وعايرتيها. كلشي كلشي انت عندك كلشي مثلي وكلشي عاير. ودابا انت هدر. هدر. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا نسوق، أنا نسوق. سوقي انتي ولا سوق أنا؟ ها؟ سوقي انتي ولا موسيقى؟ لا معليش، هذا تيك توك واخا الموسيقى. لا ولكن ما عرفتيش تطفيها؟ بركي على الوسطانية التحتانية هذيك. برافو عليك. صدعتنا. سوقي ولا نسوق؟ يلا نوض طلع. انا نقول بنين نوري بنيتاتي للناس شعار بنيتاتي. شنو هو الشعار؟ انا واحد رضا، واش بصح كنتي عند الفرقة الوطنية؟ لا خويا، انا منين تعيط لي يعني هاد الهضرة ما كايناش، كذوب. نمشي عندها. لا انا في داري يا خويا، ما غنمشي انا. بيجامتو بكل شيء. شوف رضا تتعرف تزغرت، تتعرف تزغرت. شنو داير؟ تروح ضربها لنا بشي ثلاثة تزغريتات الله يرحم لك الوالدين. حنا سمعنا الناس طالعه تتهضر. ايوا هكا. الله يهديكم اخوتي، الله يهديكم على نفسكم. الزرواني يمشي يهضر. انا منين تعيط لي الفرقة الوطنية غادي نمشي عندها. الزروالي يمشي قاد على مشاكل. علاش ما غنمشي؟ مع الناس ومع دولته عاد يجي يهضر عليا انا. كاينه. الزروالي تا هو همو. ماني شنو داير؟ الروح. لا عاوتاني شنو داخل؟ حنا سمعنا الناس طالعه تتهضر. هاكين رضا. الزروالي يمشي يهضر على كرو، عاد يهضر عليا انا. لا ماشي تشد، ماشي الزروالي تا هو دولة. الزروالي يمشي قاد على مشاكله مع الناس ومع دولته عاد يجي يهضر عليا انا. الزروالي تا هو همو مشان. ولاش حطوها عاوتاني؟ شنو دار الزروالي؟ طالع كيقول لهم راه رضا راه تشد. ايوا شتي. وانتم دابا كنتو عند مع عند الاخر، كنتي مع الاخر وكتقولوا لا ماشي تشد، ماشي تشد. قالوا بان الفرقة الوطنية استدعاتو، ماشي تشد. انا قلت لك الكاميرا باقي كاع ولا استدعاني حتى واحد. ولا ولاش حطوها؟ علاش حطوها؟ تيدير خدمتو سالينا. شوف تيفي. ما عرفتش. انا تنظن اخي رضا الا استدعاتك الفرقة الوطنية ولا مشيتي دابا خرجتي وراك في عادي، واخا يستدعوك عادي، راه يقدروا يستدعوك باش يسولوك شنو واقع. عرفتي علاش؟ الوطنية اشنو فيها؟ والو عادي تمشي غيستدعوك. داروا خدمتهم، تيدير خدمتو سالينا. ورضا انا تنظن اخي رضا الا استدعاتك الفرقة الوطنية ومشيتي وخرجتي وراك في الدار دابا، هذا احسن حاجة وقعت لك اخي رضا في هذا المحضر. عرفتي علاش؟ لان هنا تتبان بان هذوك الناس داروا خدمتهم، استجابوا لهضره القيل والقال، ورضا معليش شي اثبات وانك نتايا دوزتي اكثر من 70% من هاد ال dossier تاعك، وخصك تزغرت وتقول اللهم لك الحمد والشكر، لان القضاء ما تيأثروش عليه. بنادم راه ماشي اي واحد يطلع يقول عاش الملك وتنحب بلادي وبغيت بلادي والقيامه ويغرق مواطن. راه ماشي اي واحد عندك معاه مشاكل في القديم وعندك معاه شكايات يجي ويبغي يدير هذاك ال plan ديال حقه انا راه عندي مشكل مع فلان ولا عندي مشكل مع فرتلان وراه داير لي وفعل لي ويقول لك الباطل. راه ملي تيكونوا شكايات قديمة راه هنا تتكون النية ديال الانتقام اكثر من ان الانسان جايب الحقيقة او لا جايب هذه. ولهذا خير رضا تنظن ان ياكل منه وكلشي تيبغي يلعب كانوا استمعوا عليك ومشيتي وخرجتي. راه خصك تكون انت متفائل وتقول الحمد لله انني انا اللهم تكون تحت الرحمة ديال المخزن وديال الفرقة الوطنية وديال القضاء، ولا تكون تحت الرحمة ديال هاد صحاب السوشيال ميديا.